عندك. سيمانه عقلت راني عليك واه. صبت انسان ان شاء الله. Oui. هو معسكر دروك راه برا ماهوش هنا. الله يبارك. وان شاء الله ربي يدعونا، ربي يكملنا بالخير، اذا فيه الخير ربي يكمل لي انا وياه ان شاء الله. وعلى ما يطلعش هو ثاني يهضر معانا كيما راك قلتي لي، راه يقول لك طلعي ما طلعي من عندوش les الصباح. abonnés. اه، ما عندهاش les انا abonnés. انا ما عندهاش les abonnés. دروك عيط لي قال لي ليندا راهي en ligne، طلعي طلعي. طلعي خبريها. الو، الف مبروك عليهم. الو. ربي يخليك. شا قلتي؟ قال لك طلعي oui، انا نسمع خبريها. فيك. واه، طلعي خبريها، قولي لها تزغرت لك هي تاني. Bien sûr زغرت لكم، هو ثاني راه يسمع. يو. بالبركة عليكم والعقبال للباقيين. ربي يخليك. الله يكمل لكم بالخير ان الله يا شاء رب. الله. صاي تفاهمتوا كاع؟ ان شاء الله، ان شاء الله تفاهمنا، وان شاء الله غادي يهدر مع دارنا، واللي فيه الخير ربي يجيبه ان شاء الله. باذن الله. انت منين وهو منين؟ انا غليزانيه وهو معسكر. خيار الناس، الله يجمعكم في الخير ان شاء الله. الله يكمل لكم بالخير ان شاء الله والعقبه الله. للباقيين. الف مبروك عليكم. ان شاء الله العقوبة كاع اللي مازال ان شاء الله. امين امين امين. الله يفرحك princesse، الله يعمر دارك ان شاء الله. الله يسلمك تيساني، ربي يكثر خيرك وربي يكثر مثالك ان شاء الله. امين امين. تفكروني غير بالدعاء، الله يكمل لكم بالخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. يلا صحيتي. Au plaisir، merci beaucoup. على خير ان شاء الله. Princesse. بصحة سحورك. يسلمك، صحة سحورك. Au plaisir، ça fait plaisir. الحمد لله، الله يفرحهم.